المتتبعين ديالي العزاز، مشيت اليوم خرجت للخميسات المدينة، مشيت لداك البلاصة اللي كيبيعوا فيها الصناعة التقليدية وشريت هاد ال truc هذا، هاد بحال جليلبة هي ديال الموسلين، كتلبس مع شي حاجة تحت منها زوينة وفيها هاد الطريزات هكايا. شريت هادوك المخيدات اللي فيهم الطرز 4. شريت هاد الزريبيه الصغيرة كتعلق في الحقيقة، اللي بغى يحطها في العتيبه ديال الباب اولا اللي بغى يعلقها في الحيط. شريت ثاني هاد الزريبيه هادي مصوبه بالصوفه وداك بوشرويط جديد، كيما هكا اللور ديالو ها هو. هادو هما اللي ولاو مطلوبين. في هذاك الديكور ديال الجمال وهو زوينة. هادو ب50 درهم الوحدة، وديك الصغيرة ب35 درهم. وخديت هاد 3 ديال الوسيدات ها هما ب20 درهم الوحدة. هادو كيداروا الا بغيتي تعمرهم كتعمرهم، بغيتي تعلقهم في الحيط كديكور تعلقهم.